كلا داك الكسكسو وداكشي، قال لي انا راه غادي نخرج عند واحد السيده معروض عندها شي عيد الميلاد وداكشي. قالت لي دابا راه مشى الحليل هذا طال الصباح وسير. قال لها لا واحد شويه وغادي نرجع. كان اتصل واش جا خوك واش جا خوك تقول لي راه ما جاش. الصباح ديال السبت ثاني نهار كله وانا كنتصل ما جاش. الليله ديال السبت ديال الحل اللي غيصبح فيها الحد حتى هي ما جاش تقريبا حتى شي ديالي خرج نهار الجمعه في الليل ونهار الحد في 3:30 4 لاروب تقريبا جاتنا الخبر بلي توفى. اعتدى عليه واحد السيد. كان نهار اللي عادي بحال اي نهار، حتى كيتصدموا الناس على جثه اللي مرميه في الخلا. ما كانش غير مقتول وصافي، ولكن كان معذب ومعدين عليه بابشع طريقه. فشنو دار هاد الولد باش يلقى هاد المصير؟ واش انتقام ولا شي تصفيه ديال الحسابات؟ وشنو السر اللي مخبي من وراء هاد الجريمه؟ وباش نعرفوا القصه غادي نرجعوا لاول خيط في هاد القصه. السلام عليكم، كيف دايرين؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير بافضل الاحوال ان شاء الله وكل شيء تمام. ومرحبا بكم معايا مره اخرى في فيديو جديد وفي قضيه جديده. ولا كنتي اول مره كتشوف القناه مرحبا بك. وبالنسبه اللي كيشوف القناه وكيعجبو هذا النوع ديال المحتوى كنتمنى تشارك بالقناه باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. ويلا بينا نصليو على رسول الله وندخلوا في احداث القضيه ديال اليوم. خليكم معنا. الاحداث ديال قضيه اليوم وقعوا في مدينه مراكش سنه 2019، واللي دارت ضجه كبيره في هذيك الوقيته وكل شيء تكلم عليها. القصه كتبدا من عند واحد العائله اللي متكونه من 3 ديال الافراد. الام واللي سميتها فوزيه وعندها ولد اللي سميتو منير عنده 24 عام، وبنت اللي سميتها وفاء عندها 21 عام. الاب ديالهم تفارق مع امهم اللي كانوا صغار. ملي تفارقوا الوالدين مع بعضياتهم، الام غادي تهز ولادها ومشات عند والديها سكنات معاهم. وحيت الحاله ديال والديها كانت غير على قد الحال، فوزيه غادي تشمر على كتافها وغتولي تخدم على ولادها. يعني كل مره فين كتخدم، مره ميناج، مره قهاوي، مره في الحمامات، غير باش تكبرهم وما تخليهم مخصوصين من حتى شي حاجه، ودير لهم دويره فين يسكنوا وتامن لهم المستقبل ديالهم. وفعلا بعد سنين ديال تماره وطيح وتنوض قدرات تجمع شويه ديال الفلوس وشرات واحد الشقه في السكن الاقتصادي في واحد البلاصه اللي تيقولوا ليها تامنصورت. الصراحه الطفوله ديال منير ما كانش بحال كاع الدراري. يعني من الصغر ديالو كان مختلف، ما كيتجمعش كاع مع الدراري، كان كيلعب غير بالمونيكات ويبدا بلعب بالماكياج ويلبس الطالونات ديال ماماه. وحتى في المدرسه كان كيتجمع غير مع البنات. ماما كانت كتقول راه باقي صغير وغادي يكبر ويتبدل. دازت سنين ووفاء ومنير غاديين يخرجوا من المدرسه وبقاو جالسين غير في الدار، لا قرايه لا خدمه. وبقات امهم فوزيه هي اللي خاصها تخدم وتجيب ليهم ما ياكلوا. ملي سكنوا في دارهم الجديده اللي قلنا في تامنصورت، منير دغيا دار بلاصتو مع الجيران كاملين. يعني كان واحد الولد اللي كان اجتماعي وعزيز عليه الضحك والنشاط بحال كاع المراكشيين. كتلقاه دائما فين ما تكون شي جماعه ديال العيالات كتلقاه وسط منهم وشاد معاهم الحتيت وشاد معاهم الجماعه. بالعكس ديال اخت وفاء ما كانش عزيز عليها لا الخروج ولا الجماعه مع حتى شي واحد. منير ملي بدا كيكبر ولاو الحركات ديالو بحال ديال البنات، وحتى الهضره ديالو كانت مأنته يعني قريبه لكلام البنات. والمشكله ماشي هنا، ولا كيقول للناس ما تبقاوش تعيطوا عليا بمنير، بقاو يعيطوا عليا بشاكيره. وفعلا الناس ديال الدرب كلشي ولا كيعيطوا عليه بشاكيره، وكان كيعجبو الحال الا عيطوا عليه بهذا اللقب. المهم الام اللي عرفت هذا الشيء ما تسوقاتش ليه وخلاته على خاطره، خصوصا انها كانت عارفه باللي عزيزه عليه شاكيره وكان كيحماق على الرقص ديالها. فداك الشيء علاش كانت كتقول مع راسها راه غير لقب وصافي. منير بقى غادي في هاد الطريق ولا كيخرج بزاف في الليل ولا عاطيها غير القصاير، وفين ما كانت شي حفله كيمشي ليها وكيتهلا في راسو بالحوايج وبالروايح بحال البنات. والمشكله هنا ان العائله ديالو يعني ماما واختو ما كانوش عارفين باللي ولدهم مثلي، حيت كان كيتعامل في الدار عادي. وحتى ملي كيكون خارج مع مو في الزنقه كيكون بحال الراجل، يعني تصرفاته عاديين. والحركات اللي كيدير مع الناس اللي كيعرف ماشي بحال اللي ما كيعرفش، يعني كيكون واخد راحته بزيت مع الناس اللي ما كيعرفش. ما اش غادي نقول لك، انا كيخرج معايا عادي، كيدير بعض المرات شي حركات، ولكن فاش كيخرج معايا كيخرج معايا راجل، ما كاينه لا حركه ولا. ولكن مع الوقت الام ديالو غادي توصلها الخبار شنو ولدها كان كيدير، وغادي تجلس معاه ونصحاتو يبعد على هاد الطريق اللي غادي فيها، وباللي هاد الشيء اللي كيدير فيه راه حرام وباللي غادي يضيع راسو الا بقى غادي فيه. ولكن منير اللي عطاه الله عطاه وتبلى بهاد الشيء اللي كان كيدير فيه، حتى غادي يوصل النهار اللي غادي طرا فيه الكارثه. نهار الجمعه كان نهار عادي بالنسبه ليهم. الام فوزيه غادي تمشي هي وبنتها لدار والديها باش يتغداو معاهم. قالت لمنير يلاه معنا نتغداو ونباتو ومن بعد الغد ليه نرجعو في حالنا. ولكن منير ما كانش بغا يمشي معاهم.
بقى بوحدو في الدار، وهنا مشاو تغداو بالكسكسو. ملي سالاو فوزيه قالت لوفاء انا غادي نسقي لك واحد الطبسيل ديال الكسكسو باش تديه لخوك يتغدى به. داتو ليه فعلا كلاه، وبقاو جالسين واحد شويه مع بعضياتهم. وفاش وصلت ديك 10 ديال الليل منير غادي ينوض يبدل حوايجو وبدا كيقاد في راسو باش يخرج. هنا وفاء بدات كتقنع فيه باش ما يخرجش، وبلي الخروج ديال الليل راه كيجبد غير الصداع والمشاكل، وبقات كتقول ليه عافاك ما تخرجش حيت الا خرجتي راه كيبقى بالي معاك الليل كامل. منير قال لها ما تخافيش، انا راه ما غاديش نتعطل دغيا غادي نرجع، انا غادي غير لواحد العيد الميلاد ديال واحد صاحبتي ونرجع بالزربه. وملي كان خارج وفاء قالت ليه دي معاك سوار ديال الدار باش الا رجعتي معطل ولقيتيني ناسه تحل الباب، ولكن منير قال لها بلاش انا ما غاديش نتعطل بالزربه غادي نرجع. صافي وفاء بقات كتسنى في خوها الليل كامل حتى طلع الفجر ومنير مازال ما رجعش للدار. وفاء هنا بدات كتخاف على خوها وتخلعات، خصوصا انه واخا مولف كيخرج ويقصر ولكن عمره ما بات برا الدار. ملي شافت خوها تعطل غادي تتصل بالام ديالها وقالت ليها بلي منير راه خرج البارح بالليل ومازال دابا ما رجعش. فاختو هنا بدات كتصل بيه ولكن تليفونه كان طافي. الام اللي سمعت هذا الشيء تخلعات على ولدها وبدات حتى هي كتصل بيه ربما يخدم التليفون ديالو، ولكن والو التليفون ديالو مازال طافي. بقاو هكذا نهار السبت كامل وهما جالسين على اعصابهم وكيتسناو وقتاش يرجع ربما يبان. وما مشاوش حتى ديكلاراو عند البوليس حيت قالوا ربما يكون مشى غير عند شي صاحبته ولا شي صاحبه وغادي يرجع. المهم والو ما بانش ليه الاثار، والام هنا مازال في دار والديها حيت كان باها يلاه مات وما بغاش تخلي الام ديالها بوحدها، وبقات جالسه مبرزطه وما كانش جالسه على راحتها. وصل لحد بالصباح وهنا وفاء غادي تسمع الدقان في الباب. ملي حلات كتلقى البوليس واقفين حدا الباب، بداو كيسولوا فيها وقالوا ليها واش هنا كيسكن منير. قالت لهم ايها سيدي هذه راه الدار ديال منير ومنير راه خويا، ولكن راه ما كاينش من البارح، راه خارج من نهار الجمعه بالليل مع 10 ومازال ما رجعش. قالوا ليها عيطي لنا الام ديالو. قالت لهم باللي ماما راه كاينه في دار جدها. فقالوا ليها خوك راه لقيناه مقتول ومرمي في واحد الخلا. وفاء نزل عليها هذا الخبر بحال الصاعقه وغادي تعيط على الام ديالها تقولها ليها وتقول لها باللي منير راه مات. الام مسكينه واخا ولدها كان مشيبها وكيدير دوك الفعايل وكيجبد لها غير المشاكل، ولكن الله يحسن العوال كبدا صعيبه. بدات كتغوت وما عرفات راسها باش تبلات وناض لبسات جلابتها ومشات كتسول حتى غادي توصل للمستودع ديال الاموات باش تاكد واش فعلا ولدها اللي تلقى مقتول. الام شافت الجثه وتاكدت فعلا بلي هي كتخص ولدها منير. البوليس قالوا ليها بلي لقاوه في واحد المنطقه اللي سميتها سيدي ابراهيم وكان مضروب ولحمو كامل زرق، ولقاو حداه البطاقه الوطنيه ديالو وهي باش قدروا يتعرفوا عليه. قالوا لي الاغتصاب كان بالعنف وهو ما مضروب لا بموس ولا بوالو، والعنق ديالو كله مندوب ليه وداك الشيء وكنقجو خنقو قتلو مات. وبالنسبه للتقرير ديال الطب الشرعي كيقول باللي منير تعرض لاعتداء 2 ديال المرات من بعد ما مات، وايضا الخنق في العنق ديالو والضرب ايضا، ومن بعد ما تقتل هزوه في البلاصه اللي مات فيها وداوه رماوه في هذه البلاصه ديال سيدي ابراهيم. البوليس بداو كيسولوا الام ديالو على ديك الليله فين مشى بالضبط ومع من تلاقى. قالت لهم الام بلي هي ما كانش في الدار وبلي اختو هي اللي كانت معاه. ملي سولوا اختو وفاء قالت لهم بلي هو كان معروض لواحد عيد الميلاد ديال واحد البنت، وفاش سولوها على هاد البنت شكون هي وفين كتسكن قالت لهم وفاء بلي ما عارفاش حيت هو ما قال ليها والو، هو فقط قال لها غير واحد شويه وغادي نرجع. البوليس ما كان عندهم حتى شي خيط اللي غادي يوصلهم لهذا المجرم اللي دار هاد الفعله، فداك الشيء علاش قرروا انهم يشوفوا الكاميرات المراقبه ديال الحومه باش يشوفوا منير ملي خرج من الدار واش تلاقى مع شي واحد واين طريق مشى ليها. الكاميرات ديال المراقبه كيبينوا باللي منير ملي خرج من الدار ركب في واحد الطوموبيل، وملي خداو الرقم ديالها لقاو باللي مولاها ساكن تقريبا في نفس الحومه. مشاو مباشره للدار فين كيسكن غادي تحليهم الزوجه ديالو. فملي سولوها عليه قالت لهم باللي ملي خرج نهار الجمعه بالليل باقي ما رجعش. هادشي كيبين باللي هاد السيد عنده علاقه اكيد بالموت ديال منير حيت غبر حتى هو في نفس النهار اللي تختفى فيه منير. ما عرفتوش شكون هو بالضبط، نقدر نكون شايفاه من قبل وما عرفتوش، ولكن انا ما عرفتوش هاد السيد كاع ما عرفتوش. اللي تنعرف هو مرتو تلاقيت معاه عند الدرك الملكي. المهم يلاه بداو كيبحثوا عليه حتى كيجيهم بلاغ ومعلومات باللي سلم راسو في الفنيدق، واش كان كيحس بتأنيب الضمير على داكشي اللي دار. المهم مشى ديكلارا براسو باش يريح الضمير ديالو. المهم اعترف ليهم بكل شيء داكشي اللي دار نهار الجمعه. قال لهم منير ولد حومتي وكنعرفو مزيان، واحد نهار دابزنا انا وياه ومن بعد داز ليام ورجعت تلاقيت معاه نهار الجمعه وبقينا كنهضروا انا وياه وتصالحنا واتفقنا ان هذيك الليله ديال الجمعه نقصر انا وياه.
وفعلا في الليله ديال الجمعه تلاقينا انا وياه، درنا واحد الجلسه بوحدنا وبقينا كنشربوا. في الاول كان كلشي غادي مزيان، من بعد كثرنا في الشراب بزاف وبقينا كنهضروا وجبدنا المشكل اللي دابزنا عليه في هذاك النهار. بقى هو كيهضر وانا كنهضر حتى استفزني وما حسيت براسي، حتى بديت كندابز معاه، ومعنا كنت شارب بزاف ما حسيت براسي حتى بقيت كنضرب فيه، وفي الاخر لقيت راسي قاتلو وبلا ما نحس. في هذيك اللحظه ما عرفتش باش تبليت، فهزيت هذيك الجثه ديالو حطيتها في الطوموبيل ديالي وبقيت غادي بيه حتى وصلت لديك المنطقه وهناك فين لحتو. ومن بعد بقيت غادي بالطوموبيل ديالي حتى لقيت راسي في الفنيدق، وهناك حسيت بتأنيب الضمير ومشيت سلمت راسي. فهذا الراجل هذا اللي قتلو راه كان مزوج وعنده وليدات، ودار هاد الغلطه في لحظه ديال الغضب وخرج على حياته وخرج على حياه ناس اخرين. هنا خوتي نكون وصلنا للنهايه ديال القصه ديال اليوم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، وتسناوني في فيديو جديد ان شاء الله. اذا كان في العمر بقيه تهلاو لي في ريوسكم. بسلام عليكم.